بقاي. دير خير خسان، مساء الخير هذا، الله يحفظك، الله يبارك فيك. الى انتباه انطلاقة اخواني اخواتي ديال هناك مجموعة من المشاركات. هناك البوزي سعيدة من CWRF بطلة المغرب العدوي الريفي لمدة سنتين، ابن عبد المعطي حسنى، القدوري احلام، بن شريفه مروه، اكوداد حنان، روح الدين خديجة، كيكا ايمان، كيكا ايمان، عزابه وصال، بوكريم، عتيقه، نسيام، فدوى، مرزوق، فاطمة الزهراء، عبي كريمة، بحتر صوفيا، بالوافي امينه. هذو المشاركات اخواني اخواتي. اقوى المرشحات هي بوزي سعيدة. الحائزه على الميداليه الفضيه في البطولة العربية العدو الريفي بمصر الشقيقة. اذا اخواني اخواتي نتابع معكم. اذا سباق سريع، سباق سريع اخواني اخواتي لهذا سباق ديال 3000 متر صغيرات. نتمناو يكون توقيت جيد. تحية لك اخي العزيز، تبارك الله على الركاز. فابو السجدة اليوم كان متميز، وكانت العداء ديال 400 متر، كان مجموعة عدائين ديال الركاز متميزين. نتمناو التوفيق لكل الاندية والجمعيات الرياضية الوطنية. بن عبد المعطي مع بوراق سيدي حرازم، البوزي سعيدة مع الوفاق الرياضي الفاسي. سي الراوي، كي كان السباق ديال الراوي؟ الحمد لله كان سباق شيق شوية، واخا كان واحد شوية ديال الريح، ولكن الحمد لله التدريب ديالنا مكتفه. المهم ما تجيش عن فراغ. المهم كلمة على الفوز ديال طه الراوي اللي جاب جوج ميداليات ذهبية للمغرب في البطولة العربية بتونس. والحمد لله هاد جوج ميداليات تنهديهم صاحب الجلاله وسي عبد السماح حيزون. تشكروا الجامعة اللي تتيح لنا بحال هاد الفرص هادو باش الوليدات ديالنا يشاركوا عالميا. والحمد لله حنا تنهديو هذا الفوز هذا لجميع المغاربة، وخصوصا نادي اولمبيك بن قرير وحي زمران كي تقول سي اوبا دوار زمران. والحمد لله حنا راضيين على النتيجة وراضيين على الاستراتيجية باش غادية الجامعة. والحمد لله وكي تنقولوا دائما سي اوبا هناك عمل. الحمد لله انتم تتشوفوا الثمار ديال التدريب، وراه فعلا هناك عمل. كي تشوفوا المرتبة، المهم طه جابنا جوج ميداليات ذهبيات، الاخ ديالو دابا دخل المرتبة الثانية واخا شوية ديال العياء وداكشي ديال السفر. البنت الاخرى دخلت ليها troisième حتى هي في ال 2000، وعندي واحد الوليد دخل ليا troisième حتى هو في ال 800، وتيثبت هذا الشيء بان هناك عمل سي اوبا. طبيعة الحال حتى نقولوا هناك عمل، فحتى نقولوا هناك عمل الاندية الوطنية، المدربين. ها هو السي الراوي عاطيني اربعة ولا خمسة العدائين تيكلاسيو مع ثلاثة الاوائل في المغرب، وعاطيني الولد ديالو يدخل هو الاول الثاني، وعاطيني الولد ديالو مشى لبطولة تونس ودخل جاب الميداليه الذهبية للمغرب. الا ما قلناش هناك اعمال تنكذبوا على راساتنا. هناك اعمال والناس دايرين المجهودات ديالهم باش العاب القوى المغربية ترتقي الى مستويات عالية. قول لي بغينا نشوفوا الراوي على مستوى عالمي، شي بطولة عالم، شي العاب اولمبيه ممكن. والحمد لله حنا غادي في هذه الاستراتيجية كي كان قال لك هو السي اوبا. الحمد لله غادي في واحد الاستراتيجية وكاينه تدريب مكتفه. الحمد لله حنا تنطمحوا باش نشاركوا على في ملتقيات دولية باش تخول البطل طه الراوي باش يلعب واحد التوقيت اللي يخوليه يشارك ان شاء الله بطوله العالم ولا في الالعاب الاولمبية. وتنوعدوا الجمهور الكريم ان شاء الله بان طه الراوي غادي يشارك ان شاء الله بحول الله في الالعاب الاولمبية ديال 2024. وكي تيقولوا بعد الاخوان بان علاش طه ما بقاش في اوروبا، حنا الدم ديالنا مغربي والدم ديالنا فيه الراية المغربية. داكشي علاش انا الدري ديالي ما بغيتوش انا يدير يبقى تما في اوروبا. المهم تنقول حنا شوف الدم ديالنا فيه العالم المغربي، فيه الله الوطن الملك. وان شاء الله نوعدوا الشعب المغربي باش انه بطل قادم ان شاء الله. كي قلت يا سي اوبا مشروع بطل، غير هو واحد الطلب من الجامعة الملكية المغربية سي اوبا هو باش تعاوننا في هذا الوليد هذا، لان عرفتي ايد وحده راه ما تسفقش سي اوبا. كون هاني. تحية ليك وان شاء بارك الله الله يكون فيك. خير. وتحية السي الراوي، انسان عادي، انسان موظف عادي اخواني اخواتي، ولكن مدرب كفء اللي خدام في مجال الالعاب القوى وتيعطي نتائج. فصراحة عطانا واحد المجموعة ديال الوليدات المتميزين من حي اللي تيقطن فيه هو حي الزمراك مدينة مراكش. هذا فضل كبير وتنتمناو ليه التوفيق ونتمناو ليه النجاح. فما تقول لياش ظروف ما ظروف، انسان عادي، اقول لك انسان عادي موظف بسيط، ولكن له طموح كبير انه يوصل ويدير نتائج ويحقق نتائج، واستطاع ينجح يحقق نتائج انطلاقا من الحي اللي فيه في مدينة مراكش حي زمران. تحية ليه، تحية لحي زمران، تحية لمدينة مراكش، تحية للفريق ديالو ديال اولمبيك بن قرير. ونتمناو الخير لكل المغاربة ولكل الاطر المغربية انهم يحققوا لنا نتائج متميزة ويعطونا ابطال اللي يشرفوا لنا العاب القوى المغربية. وراه وعدنا غيدير لنا minima olympique السنة المقبلة، وغنشوفوه في الالعاب الاولمبية المقبلة ان شاء الله. هذا وعد منه وان شاء الله غيكون. اذا اربعة العداءات، ابن عبد المعطي 5، ابن عبد المعطي. قبل الملتقى الفيدرالي مع ديك ال zone ما كانش لعبتها. تيطلب السي الراوي ان ولده ما لعبش واحد la zone و كان في تونس، فتنظن بان حيت يكونوا عدائين في واحد التظاهرة دولية فهم يؤهلون مباشرة. هذا انا تنظن بانه عداء حيت يكون في بطوله عربية ولا بطوله عالمية وما تيحضرش التظاهرة فيؤهل. لا يعقل انه تيمثل البلاد وتيجيب ميدالية البلاد وانا غنقول ليه ما تلعبش ملتقى فيدرالي، هذا غير ممكن. فاظن بانه مؤهل. فاخواني اخواتي، من ستفوز؟ ابن عبد المعطي، البوزي، ديمقراطي. شكون اللي كاين تماك؟ نشوفوا شكون كاين تماك. تلقنا فالصورة اللي باقي الان خصنا نتغلبوا عليها هو العدائين، حيت يدوز الكاميرا تشوفوا معايا بزاف ديال الريوس دايزين. فإلا استطعنا نتغلبوا على هذه الصورة هذه غنكونوا وصلنا لواحد المستوى عالي عالي جدا، وهادشي اللي بغينا. بغينا نقدموا صوره جميلة، صوره حضارية، صوره تشرف العاب القوى المغربية. فنقل مباشر ليس الامر سهل اخواني اخواتي، خاصة باجهزه، خاصة تيخصك un staff اللي يخدم. فلو بغينا نقلوا longueur و la hauteur و demi-fond تيخصنا ثلاثة les appareils وثلاثة ديال الرجال اللي يصوروا، زائد واحد هذا الاخراج وواحد في الهضرة، هي 5 ديال الناس، ماشي سهلة. c'est un staff. اذا عبد المعطي موجودة مع فرقه ديال بورق سيدي حرازم. هناك عبي على ما اظن، وهناك البوزي سعيدة. انا ارشح البوزي، ارشح البوزي. ومعايا خالد السكاح البطل العالمي والاولمبي حاضر. كيف جاتك الحلبة خالد السكاح ديال مدينة مارتيل؟ حلبة من المستوى العالي الحمد لله. لا حتى الملتقى ملتقى فيدرالي في عداء واعدين الحمد لله. كاين الخلاف، خص شوية ديال العمل والمثابرة وما يكون الخير. دائما تنقولها، عندنا القاعدة، عندنا الخلاف، خصنا نخدموا، خصنا نجتهدوا. الا كنا خدامين 50% خصنا نزيدوا 80%. حنا دابا اللي عندنا ناقصين هو ناقصين في المستوى التقني. المدربين خصهم يجتهدوا وخاص يكون اجتهاد والعمل والمثابرة. شكرا خالد السكاح. وتنشوف العداءه ديال فدوى السكاح هي في المقدمة، جوج عداءات ديال فدوى السكاح في المقدمة، البوزي سعيدة وبن عبد المعطي من بوراق سيدي حرازم، وبوزي من هادو بجوج من فاس. فغريب صدر السكاح من فاس، والعداء الاولى والثانية من فاس، والبقالي من فاس، البوزي من الوفاق الرياضي الفاسي، وبن عبد المعطي من بوراق سيدي حرازم. ما هو السر في تألق العداءات والعدائين مدينة فاس؟ والكل تيعرف بلا مدينة فاس والكل تيعرف ان الظروف مواتيه للعدائين، وكذلك ما تنساوش ان الحلبة دارت واحد القفزة كبيرة بالنسبة لمدينة فاس، لان دابا عندنا حلبة وعندنا طاقات وكاين واحد العمل وكاين المثابرة مدينة فاس، كاين واحد التنافسية ما بين الاندية، وهذا هو اللي تعطي النتائج المشرفة. شكرا خالد السكاح. فمدينه فاس دائما متميزة. دابا شكون غتربح، إيه عبد المعطي ولا البوزي؟ فابن عبد المعطي من فريق ديال بوراق سيدي حرازم، البوزي تتقدم، ستفوز البوزي اظن. ارشح البوزي الفائزه بالميداليه في البطولة العربية. يلا البوزي ابن عبد المعطي، ماذا سيقع في الامتار الاخيرة؟ البوزي سعيدة جابوا دوره على باقي العداءات. ممتاز البوزي، التوقيت ما عندناش. تدخل البوزي مرتبه اولى، ابن عبد المعطي مرتبه ثانية. سباق رائع ابن عبد المعطي والبوزي سعيدة. وغنمشي ندير معاهم حوار. الزمامرة نعم، ميدالية ذهبية اللي معيدي عبد الله، وهو من جمعية النادي الافريقي الناظوري. اشتي مرحبا النادي الافريقي الناظوري. شكرا شرف عندك السي رئيس بيتو يصورك السي عبد الكريم. صادف الان بعد قليل جوج ديال البطلات متميزات، البوزي سعيدة وابن عبد المعطي حسنى. حسنى بارك عليكم. هادو بجوجهم بنات فاس، ما فهمت والو. بجوجهم فاس، علاش فاس؟ والبقالي تا هو من فاس. زعما كيفاش هاد القضية فاس هي الاولى دائما؟ هذه قدرة إلهية. قدره الهيه. كاين الخدمة وكاين العمل، بطبيعة الحال كاين القدرة الالهية وكاين العمل. البوزي كي كان سباق، دوزي شوفي فيه، شوفي البوزي. السباق كان زوين بالمتواري، كنت مع الصديقة ديالي مشينا معاونين مع بعضياتنا. وال parcours يعني ال terrain راه rapide. Rapide. عجبك ال terrain هنايا ديالنا؟ كنبغي نشكر الاستاذ فدوى السكاح، استاذ مروان الكحلاوي على كل التدريبات اللي كيقوموا معنا، واخا في افران كانت الشتا والجو خايب في l'entraînement، ولكن واخا هكاك كانوا كيخرجوا يترينوا معانا، وكنبغي نشكرهم بزاف. شكرا لفدوى السكاح ومروان الكحلاوي. قولي لي انت مع فرقه سميتها ابصحه. هي براق سيدي حرازم. براق سيدي حرازم. ابصحه، ابصحتك المرتبة الثانية. كي كان السباق؟ كان السباق جميل جدا. جميل جدا، وانت جميلة جدا. زيد. حيت كان ما بين صاحبتي وكنتريني معاها، واخا كانوا كما قالت الزميلة ديالي كانوا الامطار. ولكن راه واحد الوقيته خرجتي عينيك، كنتي غادي تدوسي، كنتي غادي تربحي. ضروري، واخا الجري تكون. شوف الرياضة ما فيهاش صاحبتي، خصنا نتنافسوا باش نديروا توقيت جديد. شحال درتو في التوقيت ما عرفتوش؟ درت 49 ولا 41. شحال عندك الرقم ديالك؟ 9655. حطمتي الرقم ديالك اليوم، هنيئا لك. وانت حطمتي الرقم ديالك، هنيئا لكم بجوج. ها قول لي، طرطون ازرق فاس فيه طرطون احمر، شكون زوين، احمر ولا ازرق؟ ازرق. ازرق زوين. كون كان موف حسن كاع، موف ولا rose، كون كان حسن، كون كان rose غيكون زوين. شكرا لكما وتبارك الله عليكما، ونتمناو نشوفوكم. غتكون بطوله عربية سلطنة عمان، خصنا نمشي نجيبوا الميداليات الذهبية ونشرفوا العاب. كي جاتكم الملتقى محمد السادس؟ زوين. احسن سباق اللي عجبك انت؟ خليها هي عندك السباق اللي عجبك. عجبني الملتقى وزوين من ناحية التنظيم، واخا ما لعبنا ما درناش chrono، ولكن كان التنظيم رائع والجمهور كتحمس عليه. احسن سباق خليك انت تفرجتي في الملتقى، شكون السباق اللي كان زوين؟